أرنوب نعم نطنط. وينك؟ صار لي ساعة عم بدور عليك، يلا شو عم بتساوي؟ عم بحوزق، صار لي ساعة واكثر. طب يلا تعال نروح نلعب. مش قادر، عم بحوزق، مش قادر العب. عم بتحوزق؟ طيب ليه ما قلتليش؟ ليه ما حكيتش؟ لا نطنط، بديش سحر، مش ناقصنا سحر. طب استنى شوي عندي فكرة، هون ياني جاي. أرنوب اسمع. نعم. أول إشي لازم تشرب مي شوي. كمان أرنوب اسمعني شوي. اشرب 7 جغمات. 7؟ 7 يلا. 1 2 3 4 5 6 7. شو كيف استنتي أحسن؟ ايه؟ زبطان؟ زبطت؟ ايه؟ راحت؟ نطنط ما ساعدتش، قلت لك مش رح يساعد. طب اسمع عندي فكرة منيحة كتير. شو رايك تقوم تغني أرنب نط وانت تنط؟ يلا وانت بتنط يلا. شو دي في ده؟ يلا تعال جرب يلا. 1 2 3 أرنب نط. يلا أسرع شو مالك هيك؟ أسرع؟ يلا. شو راحت؟ نطنط راحت؟ مش حاسس. ايه؟ مش قابل يساعد ولا اشي. طب شو بدنا نعمل؟ ولا أنا مش عارفة. عندي فكرة. نط لا ونط كيف هسه أحسن؟ نطنط عملت ازعاج. راحت؟ مش حاسس بحزيقة. عن جد؟ شكلها راحت. نطنط عم بعطل زي قلت لك بدون سحر. لا ما قلتليش. بلا اتفقنا بدون سحر. لا ما قلتليش. نطنط اتفقنا بدون سحر. لا ما قلتليش. بلا لا طلع يسا. عنا شجرة قدام البيت نلعب